مرحبا بكم في يوم جديد من يوميات ماستر شيف. Donc اليوم رابح راح يدير لنا les vinaigrettes ولا vinaigrette اللي يحبها هو، parce que ماشي كيما الاخرين، elle est spéciale. تفضلوا. مرحبا بكم ناس الطبخ. اليوم كما قالت ياسمينه les vinaigrettes. Donc هنايا la vinaigrette اللي انا نحبها، اللي دائما عندي في الدار. حنا les professionnels نحبوا ال vinaigrette تاعنا تكون premièrement rapide à faire، وثاني كاين les vinaigrettes اللي نحبوهم يكونوا séparés الزيت والخل، mais كاين la vinaigrette تاع الشلاضه اللي نستعملوها دائما اللي ما نحبوهاش كي تتسيبارا. وعلى بالي بلي نتوما ثاني ما تحبوش. انا دائما في la famille وصحابي يسقسوني كيفاش نديروا vinaigrette اللي تقعد stable، علمتهم واليوم دالتكم. Donc شوفوا la vinaigrette هذه قدمها لكم دوكا. وعلاش؟ Parce que خدمتها البارح باش تشوفوا مازالها شاده، en plus naturelle، بلا émulsifiant، بلا conservateur، بالزيت والخل و les condiments. شوفوا هاي لك تسيح normal، ما فيهاش البيض، ما فيها والو، هكذا برك. العفسة تاعها كيما العادة، كيما المايونيز اللي درناها الخطرة اللي فاتت، هو الماء اللي يعاون باش الزيت دائما يشد روحه. قد ما تزيدي شوية الماء قد ما الحالة شد روحها. ياسمينه واجدة؟ واجدة، وقلت لك الصح راني curieuse ومزروبه نديرها parce que crémeuse هكذا، franchement تقول شي une crème. هاد la vinaigrette باش نقول لك en plus تعلمتها عند شاف كبير، شاف فرنسي كبير، بيير غانيير، هو اللي خدمها مع un grand scientifique ايرفي تيس اللي خلق la balance هذيك بين les vinaigres، الماء و la moutarde والزيت. واجدين؟ تبعوا معنا مليحة. ال blender تاعكم 165 غرام تاع la moutarde، 500 غرام تاع الزيت végétal، تقدروا تستعملوا زيت واحد اخرين نهضروا عليها من بعد. 80 غرام تاع vinaigre، تقدروا تستعملوا واحد ولا تخلطوا، انا استعملت تاع les dattes وتاع la pomme. عندكم الملح 8 غرامات، jus de citron 8 غرامات، و250 غرام تاع الماء normal. نبداو ب la moutarde، نهبطوا la moutarde تاعنا ال blender. Voilà، ديروا الملح تاعنا، jus citron تاعنا وال vinaigre ديالنا، ونبداو نخدموا الخلطة تاعنا الاولى اللي نخدموا بها la vinaigrette. Voilà 30 secondes برك، الحالة راهي bien mixée. دوكا نبداو ندخلوا الزيت كي شغل عندنا نطلعوا مايونيز. كيما شفتوا ماشي مايونيز، ما تخافوش ما تطيحش، تقدروا تروحوا بالزيت تاعكم، surtout la blender قوي، طلقوها حبه وحده كشو راكم تفرغوا في الماء تاعكم في كاس وخلاص. دوكا نجوزو للماء باش bien sûr تخفاف، en plus ستابيليزا complet ما تزيدش تحرك. Voilà هاي la vinaigrette تاعنا واجدة ياسمين. Oui انا حبيت برك نوري لحبابنا كيفاش عندهم une vinaigrette crémeuse. كانت même خفيفة بلا الماء، الماء يرجعها encore plus onctueuse parce que تزيد l'émulsion ويزيد الزيت يتوزع ويولي عندك الزيت في كل جهة. شوف واش قلتي؟ Très bonne، روعه، ماشي حامضه بزاف parce que الماء نقص الحموضيه، crémeuse franchement روعه. Voilà توجدي القرعة ديالك في الدار pour un mois، شهر par exemple، شهر رمضان، شهر رمضان كاع فينيغرات واجدة 3 دقائق. Exact. Donc نتلاقاو المرة الجاية ان شاء الله بمواضيع مختلفة، غير تسناونا.